أهلا بيكم في حلقة خطيرة من قناة مع بعضينا. بمناسبة افتتاح الورشة بتاعتنا، شركة ويرا العالمية فيرا بالألماني بعتولي تورتاية كبيرة. ورشة زائد ويرا، أكيد انتوا عارفين التورتاية عبارة عن إيه؟ صندوق عدة مليان بأحدث الأدوات. أنا حاسس بإيه؟ لا عادي، أنا هتشقلب بس من الفرحة. هفتح الصندوق معاكم نشوف جواه إيه وبعتيه للورشة إيه، وطبعا هخلي الكريزة للآخر. تعالوا نشوف ويرا باعتين ايه مع بعضينا. نبدأ بأول حاجة، طقم مفاتيح الجوكر ال6000. العب على شكل الغلاف. الطقم ده من اول 8 مللي لحد 19 مللي. سيبك بقى من ان الخامة قوية، ده شيء مفروغ منه، انا مش عايز اتكلم عليه. خليني اجيب مفتاح شبهه بس صيني عشان نشوف الفرق ما بينهم بسرعة. هنا عدد السنون الداخلية 80 سنة، هنا 60 بس. انت لو هتركب صامولة في حاجة عالية او تحت البنك، ما بتقدرش تمسك الصامولة بالمفتاح ده، لازم تسندها بايدك التانية. انما فويرة في جزء حديد هنا كده بيشيل الصامولة وتريح عليه عبال مشبوكها في المسمار. هنا طبعا مرسوم اتجاه الحركة عشان ما تجربش وتطلع غلط. وطبعا برضو الوان المفاتيح هي نفس الالوان في القياسات بتاعت ويرا، دي ميزه كنا اتكلمنا عنها قبل كده. انا حافظ ان 10 اصفر، 12 اسود، الموف 14. الباقي بصراحه مش حافظه قوي لان دول اكتر مقاسات بستعملهم. نشوف ايه تاني. طقم المفكات العاده والفيليبس. الطقم بيتقسم طقمين مع علقات بلاستيك كمان. وبرضه مش هتكلم على قوة المعدن او ان عمود المفك ماشي لحد نهاية الايد مش بس لنصها، لا هكلمكم على تصميم الايد. استنوا بس اجيب حاجة. تصميم الايد بتاعت ويرا مستوحى من عجنة ايدك لكورة مطاط، عشان كده ده احلى مقبض ممكن تشتغل عليه. بص كمان اطراف المفك محفور بالليزر بطريقه بتخليه يشبط اكتر في راس المسمار. المفكات الحمراء دي لاشغال الكهرباء. العمود مطلي بالكامل بلاستيك وبيستحمل لحد 1000 فولت، والله لو بيستحمل مليون فولت انا برضو مش بحب الكهرباء. نطلع ايه بقى من الصندوق كمان؟ ايوه، طقم ألانكي بمقابض. واو. برضو الطقم بيجي مع علقات عشان تركبه وتعلقه على الحيطه. انا هخلص الفيديو واركبهم على اللوحه وهبقى اوريكم. بصوا شكل المقبض برضو مطابق لايدك، كأن ايدك هي اللي عجنت البلاستيك بتاعه. الطقم بيجي من اول 2.5 مللي لحد 10 مللي. انا كنت مفكر ان القياس مكتوب بس هنا بخط صغير، انما طلعوا حافرينه فوق كمان بالبونت العريض. نفسي بس اعرف ازاي دخلوا البليه اللي بسوسته اللي في الطرف بالشكل ده كده. لما بتركب المفتاح ده في المسمار مش بس بيلقط فيه وما بيقعش، ده انت تقدر تشيل المفتاح نفسه من المسمار، شابط جواه وخلاص ارتبطوا ببعض. ربنا يتمم لهم على خير. يجي بقى دور الجوكر ال6000 اكس اكس لارج. متعة انك تجرب عدة لسه ما نزلتش السوق، تبقى اول واحد يمسكها. ده بقى اسمه الجوكر لانه جوكر. بيجي منه بقى كذا مقاس، ده الاكس اكس لارج، وفي اكس واحدة، وفي كمان السمول. المقاس ده بيقبل صواميل من 24 مللي لحد 32 مللي. خليني اوريكم. بركبه على الراس بيدخل لوحده وبيقفل لوحده. لما اجي اربط مثلا مش بيحتاج ارفعه بقى واطلعه واركبه تاني، هو مع الحركة بيفتح ويقفل على الراس اللي عايز اربطها ايا كان مقاسها. كمان الراس دي مش معمولة على سوستة مثلا تفك وتربط، لا الحركة دي ميكانيكية بحيث اني لما اتحرك اكتر هو بيقفل على الصامولة او الراس اكتر. يا لعبك يا جوكر. اوه حبيب قلبي يا ناس. طقم التشاك بلس
ده بقى حبيبي حبيبي حبيبي، كنا قدمنا عنه فيديو قبل كده لو فاكرين. انما مميزات الطقم ده غير ان حجمه صغير، هو معمول اصلا عشان يتعلق في الحزام. موجود فيه طقم لروس الفك عادي بقى، ونجمه وصليبه بي اتش وبي زد، وطبعا في طقم لقم كامل من مقاس 5 لحد 13. وبرده موضوع الالوان ويرا محافظه عليه. الاكستنشن بتاعه ده مفيش ابدا اي اكستنشن شبهه، لانه الاسرع والاسهل في تركيب الروس. هسيب لكم في وصف الفيديو رابط الفيديو اللي شرحنا فيه التشاك بلاس ده، لانه حدوته كبيره. خلينا نشوف معانا ايه تاني. اوبا، طقم الان كي. ده الطقم الاشهر لويرا. طقم المفاتيح الالان كي من اول 1.5 مللي لحد 10 مللي، محطوط في جراب بلاستيك، ترفع الزرار ده لفوق يفتح معاك. خامة قوية جدا. وبصوا كمان الدماغ دي، ارقام المقاسات برضو مكتوبة على الجنبين جوه وبره عشان ما تقعدش تدور كتير. ميزة كمان ان الشكل بتاعه سداسي من تحت على شكل كروي. اكيد اغلبكم عارفين ليه، عشان لما نفك مسمار مثلا ممكن تكون مزنوقة او وضعية الايد مش هتسمح اني ادخل المفتاح بالكامل، فممكن ادخل الراس الكورة دي بميل شوية والف وافك زي الفل. نيجي بقى للكريزة، المفك ده بقى احدث مفك، جايلي عينه منه فقط. تشوفوا تقول ماله ده، ايه يعني مفك؟ خليني اوريكم بيعمل ايه. انت لما بتفك او تربط مسمار بتلف المفك بالشكل ده. نقول مثلا هياخد معاك دقيقه، لكن لو ضغطنا على الزرار ده مكتوب عليه بريس. شوف بقى يا سيدي الفرق، كل لفة بتلفها البنطة بتلف 4 لفات، فبالتالي الدقيقة هتبقى ربع دقيقة بس. انت تلف لفة، السن يلف 4. بص السرعة في الفك والربط. وطبعا مش عايز اقول ان انا بقدر بقى اغير انواع اللقم ونركب كل الاشكال والمقاسات. تحفة المفك ده. هدية مقبولة يا ويرا، والله مش عارفين نرد جمايلك ازاي. الله يرحمك يا جدي، هو بقى اللي حببني في المعدات والادوات الالماني. تعالوا بقى نعلق العدة اللي جت دي على لوحة الادوات. يلا سلام عليكم. الباقي بصراحة مش حافظه قوي، لان دول اكتر بس مقاسات اللي بستعملهم. تاني، الباقي بصراحة مش حافظه قوي لان انا بستعمل بس المقاسات اللي انا قلت لكم عليها. لا، تصميم الايد ده مستوحى من عجلة، والله لو بيستحمل مليون واط. واط ولا فولت؟ انا قلت مرة 1000 فولت. بص شكل المقبض، بصوا شكل المقبض لما بتركب المفتاح في المسمار بيشبط فيه. لما بتركب المفتاح في المسمار مش بس الله يرحمك يا جدي، هو اللي كان بيحببني جدا في المعدات. تاني،